شوف اصدقائي، شوفوا هسه شلون، شوفوا هسه الجو غيوم، هسه شوفوا الجو غيم، شوفوا ايش قد ياثر على الواح الشمسية. شوف هاي المبرده جاي تشتغل على هذا اللوح، شوف هاي المبرده جاي تشتغل على هذا اللوح واحد مباشر راسا بدون اي جهاز. هذا شوف هاي ال wire مالتها، شوفوا حتى تعرفون يعني الغيوم وش قد تأثر على الألواح الشمسية. هسه شوف بدأت الشمس جاي تطلع الشمس. شوف شلون بدأت المبردة تشتغل. شوف هسه بدأت المبردة تشتغل. شوف هسه الجو غيوم. شوف اصدقائي هسه بدأت الشمس، بدأت الشمس تظهر، الشمس قوية. شوفوا المبردة بدأت تشتغل تمام، جاي توزع المي مالها. وهذا الماطور اللي مركبينه عليها ماطور مال بايسكل، بايسكل كهربائي 300 واط، جاي يشتغل مباشر 36 فولت، جاي يشتغل مباشر على اللوح بدون اي جهاز او اي شيء او مباشر. ال water pump ميكانيكي، هذا ال water pump مالتنا، وجاي تشتغل بكفاءة عالية من الصبح للمغرب بلاش. على هذا اللوح واحد 270 واط. شوف هسه بدأت الشمس تظهر. شوف بدأت الشمس تظهر. هسه الجو غيوم، الجو شوفوا كله غيوم، كل ما تجي الغيوم توقف.